نشوز الزوجة. ونشوز الزوجة بمعنى معصيتها، أي أنها تعصي زوجها فلا تطيعه وتمنعه ما له من حق، فتمنعه ما يجب عليها، أو تماطله، طلب منها مثلا أن تنام معه ونحو ذلك فامتنعت، أو تماطله، تعمل مماطلة بعد شوي بعد كذا، وتلعب عليه بهذا الأسلوب، تماطله وتتكره لبذل ما وجب عليها، وهذا كله محرم. لأن الحقوق يجب على المسلم أن يؤديها بدون توقف، وأن يؤديها فورا، فهذا نشوز المرأة وهو معصيتها. الله عز وجل قال: واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. وعلاج هذا النشوز أنه يعظها وينصحها ويرشدها ويبين لها ما أوجب الله عليها والحق الذي للزوج عليها، ويقول لها إن النبي يقول عليه كذا وكذا، يعظها بما جاء في القرآن وما جاء في سنة النبي عليه الصلاة والسلام، هذه التوجيهات، حتى تستقيم وحتى تعود، حتى ترجع إلى صوابها. فإذا عندنا الأول كما قال: فعظوهن، تعظها الموعظة الحقيقية بدون تهديد وبدون انتقام وبدون كلام بذيء، وإنما يستعملها الملاطفة لأداء ما أوجب الله عليها، ويقول لها: أدي ما وجب عليك من حقوق، وقومي بما وجب عليك للزوج، فإن استقامت. وكما قلت أيضا ذكرها: إذا دعا رجل امرأته إلى فراشه فأبت دعتها الملائكة حتى تصبح، والذي في السماء كان ساخطا عليها، فإن أبت وامتنعت ورفضت في هذه الحالة، فإنه ينتقل إلى المسألة الثانية. قال الله: فعظوهن واهجروهن في المضاجع. بعد أن أدى النصيحة وقام بما أمره الله به في قوله تعالى: فعظوهن، لكن إن استقامت مع الوعظ وامتثلت وعادت إلى طاعة الزوج، وكما قلنا الطاعة في المعروف، فهذا هو المطلوب، ولا ينتقل إلى شيء آخر ما دام أنها رجعت وقامت بحقه. أما إن أصرت وامتنعت بعد الوعظ، هجرها في المضجع، أن يتركها في المضجع ما شاء، لقوله تعالى: واهجرهن في المضاجع. وهذا ليس مقيدا، وهذه المرتبة الثانية، الأولى الهجر وهذه الثانية. نعم، الأولى الوعظ والثانية الهجر هذه. فإن أصرت هجرها في المضجع، وهذه المرتبة الثانية. وهذا الترك في المضجع ليس له وقت محدد، ولكن أيضا هذا الهجر قد يكون أهون، وقد يكون أعلى، وقد يكون أعلى. فإذا هجرها في الفراش كان يلقيها ظهره ولا يحدثها، فهذا أهون.
فيبدأ بهذا، ما في فائدة ولم تعد هجرها في الفراش، فلا ينام على الفراش معها. فإن رجعت بها ونعمت، وهكذا يبدأ كما يقال حبة حبة. فإن رجعت بها ونعمت، لم ترجع لجأ إلى ما هو أعلى، وهو أنه لا ينام في حجرتها، ينام في حجرة ثانية في البيت، ولكن يبدأ بالأسهل يعني فالأسهل. يقولون كما يعني إيش، مثل مدافعة الصائل. فإن استقام حالها، ربما يعني أنها تعود إليه في ليلتين أو 3 أو 4 أو ليلة، وربما تستمر شهرا، وربما تستمر أكثر من ذلك، إذن هو ليس مقيدا بل بما شاء. ولذلك يعني هذا تأديب. فإن رجعت مثلا بعد يوم بها ونعمت، انتهى الموضوع، راجعت ونعم. وإن لم ترجع فله أن يجوزها في الكلام أيضا. وفي الكلام أيضا يجوز الهجر، لكن محدد ب3 أيام. ولذلك قوله تعالى واهجرهن في المضاجع، هذا الهجر في المضجع، وقد يكون معه هجر بالكلام، والهجر بالكلام 3 أيام ولا يزيد، لقوله عليه الصلاة والسلام لا يحل مسلم أن يهجر أخاه فوق 3 يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا وخيرهم الذي يبدأ بالسلام. فلو هجرها مثلا يومين فرجعت بها ونعمت، أو 3 أيام لا يزيد على ذلك. فإذا مثلا أكمل 3 أيام وقال السلام عليكم، انتهى الهجر. فإن دخل البيت نعم فرجعت بها ونعمت، ما رجعت هجرها 3 أيام أخرى، ثم انتهى 3 أيام قال السلام عليكم. وهكذا الهجر يزول إذا قال السلام عليكم، كما في الحديث الذي يبدأ بالسلام، أو كيف حالك يا فلانة، أو كيف حالك يا نعم يا، عندنا نقول يا بنت الرجال، يعني يا أم فلان، يا أم فلانة، وهكذا. فإن أصرت وامتنعت ولم يجد فيها الهجر لا في المضجع ولا في الكلام، ضربها ضربا غير مبرح، لقوله تعالى واضربوهن. فيبدأ معها كما في الآية الوعظ، بعده الهجر في المضجع والكلام، بعده الضرب. يعني المرحلة الأولى ما نفعت انتقل الثانية، ما نفعت انتقل الثالثة. ويبدأ بالوعظ لأن الله نعم بدأ به، في الحديث يقول عليه الصلاة والسلام أبدأ ما بدأ الله به، وهكذا. واضربوهن، وهذا الضرب يكون غير مبرح، لقوله عليه الصلاة والسلام لكم عليهن ألا يوطئن فرشكم أو فرشكم أحدا تكرهونه، فإن فعلن ذلك فاضربوهن ضربا غير مبرح. هكذا يقول النبي عليه الصلاة والسلام. هذا الضرب لا يقطع جلدا ولا يكسر عظما، بل هو ضرب تأديب، ضرب تأديب، وليس ضرب يعني انتقام، ولكنه بتأديب المرأة. إذا قال واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، يعني إذا أطاعت ورجعت فليس له أن يتعدى عليها بشيء بعد ذلك. والمضجع هو الفراش، والمراد بالهجر المضجع هو ترك الجماع. والضرب يكون ضربا خفيفا، المراد به التأديب، حيث لم تجدي كل وسائل من نصيحة وهجر وإصلاح وغير ذلك في ردها عن مخالفتها وعن جموحها. وإذا قال فإن أطعنكم، يعني في أداء ما وجب على المرأة في طاعة الله عز وجل، فلا تبغوا عليهن سبيلا، فلا تطلبوا مسلكا من مسالك لإيذائها بالضرب أو التوبيخ.
وقوله غير مبرح أي غير شديد، فلا يكسر عظما ولا يسيل دما ولا يقطع جلدا ولا يترك أثرا. وهكذا ولا يقبح أيضا. وهذا الضرب يشترط أنه لا يكون في الوجه، ولا يقبح الزوجة، يعني هو لأنه علاج، المسألة كلها علاج وليس انتقام، وإنما هي علاج وتأديب. فيشترط في الضرب كما قلنا أنه يكون غير مبرح. ثانيا لا يكون الضرب في الوجه. النبي نهى عن الضرب في الوجه عليه الصلاة والسلام، وقال لا تضرب في الوجه ولا تقبح، وأطعم إذا طعمت واكسد اكتسيت، ولا تهجر إلا في البيت، هكذا كما جاء عند الإمام أحمد. وقال عند أبي داود ولا تضرب الوجه ولا تقبح ولا تهجر إلا في البيت. قال أبو داود ولا تقبح أن تقول قبحك الله، ولا تقبح الوجه ولا تضرب. فالإنسان يتأدب بهذه الآداب العظيمة، لأن الآيات في هذا الباب في المعاشرة النسائية، المعاشرة بين الزوجين، هي 3 آيات كما قال تعالى: الأولى وعاشرهن بالمعروف، الثانية كما قال تعالى: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة، والآية الثالثة: واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، الآية. فيتأدب المسلم مع هذا القرآن، علما أن المرأة إذا أصرت ونشزت فإن نفقتها تسقط، الناشز تسقط نفقتها. ولكن أنت أيها المسلم اجتهد مع الزوجة في أنك لا تطلب الحق كله كاملا منها، خذ منها ما تيسر، كما قال الله جل وعلا: وأحضرت الأنفس الشح. وأيضا حاول أن تداري هذه الزوجة حتى تستقيم الحياة، وقد قال عليه الصلاة والسلام: فدارها تعش بها. أنت دارها تعش بها أي لا طفها ولا ينهى، فإنك بذلك تبلغ ما تريده منها من الاستمتاع بها وحسن العشرة معها، الذي هو أهم المعيشة. ولا تستعجل الطلاق، ولا تستعجل الإساءة، ولكن أحسن، بل إن كلما أحسنت إليها فإنها لا بد أن يؤثر في هذا الإحسان، وإن كان عندها ما عندها من نقص الدين والعقل كما قال النبي عليه الصلاة والسلام، لكن الإحسان أحسن إلى الناس تستعبد قلوبهم، فطالما استعبد الإنسان إحسانه. وكما قال الله عز وجل: فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. فكيف بالزوجة؟ فأنت أحسن حتى لو رأيتها تسيء، وعالج بالتي هي أحسن، ومن يتق الله يجعل له مخرجا، والله أعلم.